الحلقة هادي مختصة الخوت بلي درايفر ومختصة بلي زونطرينور والنجاحات ديالهم في الكانتي الخوت ولا ريوسي ديالهم في الكانتي، ونشوفوا البو ديال العود. اخوان جينا اليوم نشوفوا الكانتي ديال نهار الجمعة 6 مارس 2020. هاد لا رينيو الخوت اللي كاينه في دوفيل، كورس نيميرو 1 بريدينيت، قيمة الجوائز ديالها 50,000 اورو، تيب ديالها البلا. العودة اللي عندهم أكثر من 4 سنين، إيناس الخوت 1900 مترو، 16 عود لعبوا في لاكور الدروات، ديبار ديالها مع جوج خلق سميت. بلا ما نطول عليكم بزاف، كما تشوفوا الطابلو اللي قدامنا هو ديال الجواكا اللي مشاركين في هاد الكورس الخوت اللي كاينه في دوفيل. كما تنشوفوا نمشيو على حساب هنا في الكانتي الخوت، نمشيو على حساب لي فيكتوار. كاين 4 هو الاول، 120 كورس، 15 فيكتوار، 28 بلاصي. من وراء 3 113 كورس، 13 فيكتوار، 29 بلاصي. من وراء الجوج 105 ديال لي كورس، 10 فيكتوار، 32 بلاصي. من وراء 95 كورس، 9 فيكتوار، 33 بلاصي. من وراء 11 111 كورس، 7 فيكتوار، 32 بلاصي. من وراء 8 106 ديال لي كورس، 7 فيكتوار، 31 بلاصي. من وراء 12 69 كورس، 6 فيكتوار، 24 بلاصي. من وراء 7 74 كورس، 4 فيكتوار، 14 بلاصي. من وراء الواحد 54 كورس، 4 فيكتوار، 10 بلاصي. من وراء 10 9 ديال لي كورس، 3 فيكتوار، 1 بلاصي. من وراء 14 68 كورس، جوج فيكتوار، 16 بلاصي. من وراء 15 33 كورس، فيكتوار وحدة، 13 بلاصي. من وراء 13 9 ديال لي كورس، فيكتوار وحدة، جوج بلاصاج. من وراء 6 16 كورس، فيكتوار وحدة، جوج بلاصاج. من وراء 16 18 كورس ما عنده حتى فيكتوار، عنده 6 بلاصاج. من وراء 9 عنده 8 ديال لي كورس، ما عنده حتى فيكتوار، عنده جوج بلاصاج. غنمشيو دابا الخوت على حساب لي بلاصمون باش نعرفو لي تيتبلاصاو بزاف. تيتبلاصا بزاف هو 3 49 كورس تبلاصا فيها. من وراء 5 33 كورس تبلاصا فيها. من وراء 11 32 11 وجوج 32 كورس. من وراء 8 31 كورس. 4 28 كورس، ولكن عنده لي فيكتوار. 12 24 كورس. 14 16 كورس. 7 14 كورس. 15 13 كورس. الواحد 10 ديال لي كورس. 16 6 ديال لي كورس. 13 بلاصي في جوج ديال لي كورس. 9 بلاصي تا هو في جوج هو في 6. 10 بلاصي كورس وحدة. مشاو على حساب لا ريوسي الخوت، على حساب الكورس اللي لاعبين الفيكتوارو داكشي مبلاصي فيه واللي مبلاصيش فيه تعطيونا لا ريوسي. 3 هو الاولاني عاوتاني 54% ديال لا ريوسي. من وراء 5 46% ديال الريوسي. 10 44% ديال الريوسي. 12 43% ديال الريوسي. 15 42% ديال الريوسي. جوج 40% ديال الريوسي. 11 35% ديال الريوسي هو 8 والربع. 33% ديال الريوسي عند 16 و3. 14 عنده 26% ديال الريوسي. 9 والواحد عنده 25% ديال الريوسي. 7 24% ديال الريوسي. و6 عنده 18% ديال الريوسي. كما تشوفوا الخوت، مشينا على حساب المرة الأولى على حساب الفيكتوار، المرة الثانية على حساب لي بلاسمون، المرة الثالثة مشينا على حساب لا ريوسي. غندوزو دابا لي زونطرينور، مشيو على حساب الرباحات في الكانتي. الأولاني هو 10 عنده 101 ديال لي كورس، 10 فيكتوار، 28 بلاصي. من وراء 8
عنده 64 كورس. 8 عنده جوج عودان، 64 كورس، 6 فيكتوار، 20 بلاصي. 11 58 كورس، 5 فيكتوار، 16 بلاصي. 16 و9 مدخل واحد. هنا الربعة 44 كورس، 5 فيكتوار، 16 بلاصي. 15 45 كورس، 3 فيكتوار، 8 بلاصي. 26 كورس، 3 فيكتوار، 8 بلاصي. 19 كورس، 2 فيكتوار، 7 بلاصي. 16 4 ديال لي كورس، ما عنده تا فيكتوار، عنده جوج بلاصاج. 14 عنده 3 ديال لي كورس، ما عنده تا فيكتوار، عنده بلاصاج. 13 عنده 5 ديال لي كورس، ما عنده تا فيكتوار، عنده جوج بلاصاج. 12 عنده كورس وحدة، ما عنده تا فيكتوار، عنده بلاصاج. 7 عنده 5 ديال لي كورس، ما عنده تا فيكتوار، عنده جوج بلاصاج. 5 عنده 25 كورس، ما عنده تا فيكتوار، عنده 3 بلاصاج. 2 عنده 40 كورس، ما عنده تا فيكتوار، عنده 9 بلاصاج. مشاو على حساب الريوسي. 12 عنده 100% ديال ريوسي، عنده كورس وحدة رامبلاصي فيها. هنايا 16 عنده 4 ديال لي كورس، خاسر جوج ومبلاصي في جوج، عنده 50% ديال ريوسي. باش تفهمو الخوت الريوسي كي داير. هنايا من وراهم الربعة 47% ديال ريوسي هو 3، من وراهم 6 42% ديال ريوسي، من وراهم 13 و8 و7 و1 40% ديال ريوسي، من وراهم 10 37% ديال ريوسي، من وراهم 11 39% ديال ريوسي هو 9، من وراهم 14 33% ديال ريوسي، من وراهم 15 24% ديال ريوسي، من وراهم جوج 22% ديال ريوسي، من وراهم 5 12% ديال ريوسي. الطابلو الخوت اللي قدامنا هو ديال البو ديال العودان. غادي نشوفو العودان اللي عندهم بو مزيان الخوت، شكون اللي تزاد، شكون اللي تنقص، شكون اللي باقي يلعب في البو ديالو. شوفو داكشي الخوت. 16 ناقصة منو 2 كيلو في آخر مشاركة لعبها في 2020. 2 ناقصة منو نص كيلو هو و4 و6 في آخر مشاركة لعبوها في 2019. هنايا لاعبين بنفس البوا، 1 و7 و8 و9 و12 و13 و14 و15، نفس البوا. 5 زيدها فيه نص كيلو على آخر كورس لعب في 2018. هنايا 10 زيدها فيه 2 كيلو ونص على آخر كورس لعب في 2020 شهر جوج. يلا لعب مؤخرا في شهر جوج. عندك هنا خوتي 11 زيدها فيه 3 كيلو على آخر كورس لعب في 2019 في شانتلي. هنايا 3 هذا أول أونديكاب عنده اللي غيلعب. المهم الخوت سمحولي بزاف راك طولت عليكم، وما تنساوش تدعمونا والله يسهل على كل واحد. خليكم راحة البال، تهلاو في راسكم الخوت، نهاركم مبروك الله يعاون.